اذا انت من الناس اللي يكرهوا يطويو et surtout les pyjamas تاع الشتا، ارواحي معايا يخرجوا لك بهذه الطريقة مطويين bien، و chaque pantalon مع le pull تاعو، ما تبقايش تحوسي وين راهم. الحاجة الاولانية نحكموا le pull كيما راكم تشوفوا، نحطوا le pantalon في الوسط، لازم يكون في الوسط. ومن بعد تيك نديروه بهاد la façon كيما راكم تشوفوا في la vidéo، et j'ai essayé اني ما نزربش la vidéo بزاف باش تفهموا très très bien. ومن بعد تيك نحكموا ال manche الاولاني وندوروه ونزيدوا ال manche ال deuxième، voilà، بهاد la façon كيما يتبان في la vidéo. Le plus important, c'est que le pantalon تاعكم يكون في الوسط. نسقموه très très bien. والحاجة الاخرى نديروها، نحطو يدنا في الوسط تاع الظهر، وهكذا يجيونا كامل كيف كيف ويجونا كامل متناسقين. دوك تعاودوا تشوفوا الطريقة بطريقة شوية خفيفة كيفاش راح ندير مع كامل les pyjamas. هذه la meilleure méthode اللي تقدروا ديروها même اذا كنتو تخبوا في الجهاز تاعكم ولا كنتو تعاودوا تخملوا الخزاين، وتقدروا ديروها مع كاع الانواع تاع les pyjamas. شفتوا البيجاما الاولى ما كانت sans boutons، هذه un pyjama boutonné. وتاني تقدروا ديروها لولادكم، لرجالكم، يعني هذه الطريقة efficace لكامل الاحجام وكامل الانواع. اذا عجبتكم la vidéo، كالعادة j'aime و commentaire، ما تنساوش تابونيو عندنا وال astuce. À une prochaine vidéo ان شاء الله، سلام.